تفريشه زوينة تبارك الله. هادي فيها انتو الشكل ديال ال gourmette كي دايرة، ال gourmette زوينة تبارك الله، اللهم بارك. واللي يطلع ي partager لنا، تيطلع ي partager معنا ال live. وما gourmette زوينة تبارك الله، انتو الشكل ديال السلسلة ديالها مدوبله البنات. هادي السلسلة فيها راه مدوبله ديال raffinité، مدوبله تبارك الله وصحيحه، كتجي هكا في اللبسه ديالها البنات. انتو الشكل ديالها كيفاش كتجي، شي حاجة زوينة تبارك الله، اللهم بارك. الثمن ديالها رائع البنات. هادي اللي بغات راه screen وتواصل معنا في الواتساب، الرقم ديالنا 0691. هادي البنات فيها 6.22 اللي فيها 6 غرام فاصلة 22 البنات. gourmette زوينة تبارك الله، 6 غرام فاصلة 22، والثمن ديالها داير 4150 درهم، 4150. ام منير شي الطول ديالها شحال فيها؟ الطول ديالها راه فيها 20 سنتيم، يعني فين بغيت تسدوها راه كتسدوها البنات. الطول ديالها راه فيها 20 سنتيم، فين بغيت تسد راه كتسد. هانتوما القياس ديالها كدير. الثمن ديالها 4150 درهم. زوينة تبارك الله البنات. هادي اللي طلع ي partager البنات، اللي طلع ي partager معنا ال live، ومرحبا بكم. هادي البنات ديالها 4150 درهم، 4150 درهم البنات. هادي الثمن ديالها زوين تبارك الله، زوين ومناسب. كاينه حتى هي زوينة البنات، هانتوما الشكل ديالها كدير. هادي البنات صحيحه السلسلة، هادي الخدمة الاولى اللي فيها، هانتوما كيفاش كتجي في اللبس ديالها زوينة تبارك الله. donc les boules اللي فيها البنات راه ذهب، les boules اللي فيها راه ذهب البنات. واللي طلع ي partage، اللي طلع ي partage معنا ال live البنات. بالنسبة للغرامات اللي فيها، هادي البنات فيها 4 غرام فاصلة 60، والثمن ديالها داير 3050 درهم. الثمن ديالها زوين 3050 درهم البنات. هادي اللهم بارك، هانتوما الشكل ديالها كثير، 3050 درهم اللي هي 61000 ريال. كاين هاد ال gourmette هادي ديال معكم خويا لويس شحال، لويس دابا ديال 76 78. ها كاين هادي زوينة البنات، هادي ديال raffinité ديال Van Cleef. هانتو هادي زوينة تبارك الله البنات، اللهم بارك. سلسلة Chopard، هانتو الخميسه اللي فيها كي دايرة، كي بغيت تسدوها كتسدوها. الثمن ديالها زوين بزاف البنات. هادي فيها حجات رقاق، هانتو البنات كي دايرة، اللهم بارك. الغرامات اللي فيها البنات هادي فيها 3 غرام فاصلة 9، 3 غرام ونص البنات، والثمن ديالها 2350 درهم، 2350 درهم. هاد ال gourmette ديال raffinité البنات، هاد ديال Van Cleef noir. شي اسماء كاين شي خاتم فروج، كاين اختي عندي خاتم ديال الفروج في الجديد، انا غير تواصل معايا في الواتساب ونصورو نصيفطلك. هادي زوينة البنات، الثمن ديالها 2350 درهم اللي دايرة هادي. كاين هاد ال gourmette حتى هي زوينة البنات، هانتو الشكل ال gourmette كي دايرة، اللهم بارك، رائعة البنات. هانتو الشكل ديالها كي داير، الخدمة فيها زوينة تبارك الله. هانتو الخميسه اللي فيها البنات تبارك الله، والمسد ديالها راه غليظ، المسد ديال البنات كي داير، الخدمة فيها زوينة البنات. هانتو الشكل ديالها تبارك الله. الغرامات اللي فيها البنات هادي، البنات يطلع ي partage، اللي يطلع ي partager البنات. الغرامات اللي فيها 8 غرام، والثمن ديالها داير 5350 درهم، 5350 درهم البنات هادي، اللهم بارك، 5350 درهم. الطول ديال البنات هادي 5300، فيها 20 سنتي. هادي البنات راه فيها 20 سنتي في الطول ديالها، الثمن ديالها 5350 درهم. حنان وعليكم السلام. هادشي جديد ولا هادي اختي deuxième، هذا deuxième باقي جداد. هانتو شكل ال gourmette كيفاش كتبان لكم هنا تبارك الله. اختي كاينه gourmette فيها ثلاث، فيها 26 غرام تقريبا. كاينه واحد ال gourmette هانتو البنات تبارك الله كبيرة، هادي زوينة اللهم بارك. كاين اثمنه زوينة وموديلات واعرين الصراحة. كاين هاد ال gourmette حتى هي رائعة البنات، هانتو الشكل ديالها gourmette زوينة تبارك الله. هانتو البنات ديال القرطاسه، فيها هاد العقيق زوين وخدمه فيها زوينة تبارك الله. هانتو الشكل ديالها كثير. اختي حنان مازال مخلي ال gourmette، راه مازال مخليها لك، هادي زوينة تبارك الله، خدمة فيها واعرة. هانتو الشكل ديالها كدير. الميزة اللي فيها البنات هادي فيها 3 غرام فاصلة 3، والثمن ديالها داير 2150 درهم، 2150 درهم فيها 3 غرام فاصلة 3، 2150 درهم البنات. البنات اللي طلع ي partage، اللي طلع ي partage مع ال live، ومرحبا بكم مرحبا. كاين الخويتم هذا رائع البنات، الخاتم كي داير، خاتم باقي جديد. ام بناتي وعليكم السلام. هانتو الخاتم كي داير رائع البنات، هانتو الخويتم تبارك الله كي داير، اللهم بارك. القياس اللي فيه هذا البنات في 1.6، 1.6 سنتيم البنات، 1.6 سنتيم. خاتم زوين تبارك الله، هانتو الشكل ديالو كثير، 1.6 سنتيم، خاتم رائع باقي جديد. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 4 غرام فاصلة 6، والثمن ديالو ديال 3050 درهم. انا اختي استفدت كلشي عجباتو، مرحبا بالصحة والراحة اختي حنان، تستاهلي. هذا زوين خاتم زوين تبارك الله، لا في الخدمة لا في كلشي رائع. الثمن ديالو 3050 درهم. البنات اللي طلع et partage، عطونا قلوب البنات وال partage، الله يجازيكم بخير ومرحبا. كاين خاتم زوين، عرفتوا شكل الخاتم البنات كده، خويتمات كلهم باقيين جداد. شتي الخاتم المقياس هذا راه فيه 1.6، هذا الخاتم راه فيه 1.6 في القياس اللي فيه قياس صغير، والثمن ديالو راه زوين وصحيح البنات. كاين هذا حتى هو، هانتو الشكل ديالو كبير، هذا رائع، هذا هانتو شكل الخاتم كبير تبارك الله بالتعليقه ديالو. هانتو البنات كبير من الداخل، القياس اللي فيه 2 سنتي، هذا البنات 2 سنتي. شي كاين خواتم ديال التخرام كاينين، هذا البنات 2 سنتيم اللي فيه، اللهم بارك، 2 سنتيم اللي فيه في القياس. هانتو الشكل ديالو كبير البنات، اللهم بارك. هذا البنات فيه 3.8، والثمن ديالو داير 2550 درهم، 2550 درهم هاد الخاتم البنات، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالو كبير، 2550 درهم، 51000 ريال. خاتم زوين تبارك الله، قياس 2 سنتيم اللي فيه. كاينه السلسلة زوينة البنات، هانتو السلسلة كي دايرة، هادي سلسلة واعرة الصراحة، موديل جديد. هانتو البنات كي دايرة ديك ليبرا، سلسلة Chopard والتعليقه ديال ديك ليبرا البنات. واللي طلع ي partager، اللي طلع ي partager معنا الله يفهمك. هانتو السلسلة كي دايرة Chopard التعليقه، اختي هذا المستعمل deuxième، هادو باقيين جداد. سلسلة Chopard والتعليقه ديال ديك ليبرا، والثمن ديالها داير البنات هادي فيها 3 غرام فاصلة 80، والثمن ديالها داير 2600 درهم، 52000 ريال اللي دايرة هادي، ولكن زوينة البنات، هادي باقا جديدة. 2600 درهم ليا 52000 ريال البنات هادي، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالها كبير، باقا جديدة هادي البنات، الثمن ديالها رائع. كاين هاد ال gourmette هادي البنات، كنا خدينا ال live الاول جات واحد السيدة ولكن جاتها طويلة ما بغيناش نقص منها باش ما تخسرش. هادي واعرة، كتلبس قياس كبير، هادي راه واعرة الصراحة. هانتو الشكل ديالها هادي البنات عندها اكثر من 40 عام، هادي تبارك الله زوينة، اللهم بارك. والخدمة ديالها الاولى البنات، هانتو الشكل ديالها كبير، اللهم بارك. البنات اللي طلع ي partage، اللي طلع ي partager مع ال live البنات، ومرحبا وانا مرحبا. هانتو الشكل ديالها كبير. اختي فوفا مساء فل ياسمين ومرحبا وانا مرحبا. هذه قديمة البنات، الطول ديال البنات هذه البنات فيها 21 سنتي، قياس كبير، 21 سنتيم اللي فيها، ولكن راه واعرة الصراحة. 21 سنتيم اللي فيها، اللي كتلبس قياس كبير، راه فيها 21 سنتيم، الثمن ديالها رائع البنات هذه. الميزان اللي فيها البنات هذه فيها 12 غرام ونص، والثمن ديالها 8050 درهم، 8050 درهم. اختي المسد ديالها، هانتي المسد ديالها ديال ال gourmette الاولى، ماشي هانتي المسد ديالها كي داير. كاين البنات اللي طلع ي partager، اللي طلع ي partager معنا ال live البنات. هانتي المسد ديالها كي داير، المسد ديالها بحال شكل الرافق. الثمن ديالها 8050 درهم اللي دايرة هادي، اللهم بارك، قديمة تبارك الله. خديجة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هادي واعرة البنات، 8050 درهم فلوسها فيها. هانتو الشكل ديالها كي داير، اللهم بارك. 8050 درهم، 161 ريال. كاين هاد الخاتم البنات داير 640 درهم للغرام، خطير. هانتو الشكل ديالو كي شي مريم صراحة ماشي واعر والله. الا انا في الشكل ديالها عجبتني وانا ناخذها الصراحة. هانتو الشكل، ولكن راه خطيرة في اللبسه ديالها. هي اصلا خدات واحد السيدة ولكن جاتها كبيرة، ما كتنقاش، ما بغيتش نقص لها باش ما تخسرش. هانتو الخاتم واعر، الثمن ديالو 640 درهم للغرام. هذا خيالي البنات، الثمن ديالو صحيح ديال فيرزاتشي ومغلف من الداخل. والقياس اللي فيه، القياس اللي فيه البنات فيه 1.9 سنتيم، 1.9 سنتيم. اختي سلمى كتنقص، غير انا مبغيتش ننقص، حيت دابا هي غتنقص منا، كتلبس قياس كبير، يعني غتنقص منه واحد 2 سنتيم. هذا خاتم واعر البنات، هانتو الشكل ديالو كي داير تبارك الله. والميزان اللي فيه هذا راه فيه 9 غرام فاصلة واحد، والثمن ديالو داير 640 درهم، داير 5800 درهم. هذا فلوسو فيه. عصام مرحبا وانا مرحبا، شكرا تحياتي ليك. هذا 5800 درهم، 5800 درهم الثمن ديالو زوين تبارك الله مزيان. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live خيرا وليس امرا، ومرحبا بكم جميعا. خاتم 5300 درهم رائع، اللهم بارك، فلوسو فيه والصح والعمل، يعني يتلبس ديما. كاين هاد التعليقه بال bracelet ديالها بالخاتم ديالها. هانتوما البنات اللي بغى l'ensemble ديال ال clou تقريبا شي ام بلال كلشي هميزات. هانتوما هذا التعليقه ديال ال clou، الخاتم ديالها قياس كبير، وال bracelet ديالها تا هو واعر. هانتوما ال bracelet ديالها كبير، هانتوما ال bracelet ديال ال clou كبير، bracelet خطير. هذا الخاتم ديالو البنات، هانتوما الشكل ديالهم كبير. والتعليق هذا اللهم بارك، l'ensemble واعر والثمن ديالو زوين بزاف. هانتوما l'ensemble واعر، غير ال bracelet بوحدو البنات ثقيل، ال bracelet يعني راه دوك ال bracelet دوك الثقال ديال ال clou. غنقول لكم غرام شحال فيه. بالنسبة لل bracelet البنات راه فيه 12 غرام و30، 12 غرام فاصلة 30 هذا ال clou هذا 12. اختي كاين حلقات تخرام عندي في الطرواد. ام منير فيها 6.5، هذا اختي فيه 6.3، هذا ال clou فيه 6.3، ولكن راه ثقيل وزوين البنات. هذا فيه 6.3 في القياس. والميزان اللي فيه هذا البنات فيه 12 غرام و30، والثمن ديالو داير 8150 درهم. 12 غرام و30 داير 8150 درهم، الثمن ديالو رائع البنات. clou ما فيه لا حجر لا والو، ثقيل، فيه 12 غرام ونص، الثمن ديالو 8150 درهم. اللهم بارك. الخاتم اللي كيلبس قياس كبير في الخاتم ديال ال clou واعر. هانتوما شكل الخاتم كي داير ديال ال clou. البنات اللي طلع يبارطاج، اللي طلع يبارطاجي معنا ال live البنات، ومرحبا بكم وانا مرحبا. هانتوما الشكل ديالو خاتم زوين تبارك الله، خدمة فيه زوينة. والقياس ديالو قياس 2.1، هذا قياس 2.1 البنات، 2.1 اللي فيه في القياس. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live الله يجازيكم بخير. هذا قياس 2.1 تقريبا، باقي جديد. الغرامات اللي فيه البنات هذا فيه 2 غرام، فيه 3 غرام البنات، والثمن ديالو داير 2050 درهم، 3 غرام 2050 درهم واعر. هانتو الخاتم كي داير 2050 درهم، 41000 ريال. bracelet 8150 درهم ديالو نفسه تا هو قياس 6.3. هانتو الشكل ديالو كي داير. هادو باقيين جداد البنات، يعني نقول لكم هادو راه باقيين جداد. التعليقه ديالهم حتى هي زوينة البنات، هادي التعليقه حتى هي ديال ال clou. اللي طلع يبارطاجي معنا ال live جزاه الله خيرا والف خير ومرحبا. اللي كيسول المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديدة، ساحة مليوس في رواق تونسي en face مع الحي البرتغالي، bijouterie مرزوق عند حمزة. توصيل بالمجان جميع المدن. هذا البنات فيه 2.26، والثمن ديال البنات دايرة 1550 درهم، 1550 درهم التعليقه هذه 2.2، 1550. هذه رائعة البنات، الثمن ديالها زوين. اللي بغات شي حاجة مثلا تسكرينيها وتواصل معنا في واتساب، الرقم ديالنا 0691 40 92 00. ومرحبا بكم وانا مرحبا. كاينه هاد ال gourmette هادي bracelet الصغير، خلي ليا التعليقه والخاتم. مرحبا اختي ام منير، غير سكريني وتواصلي معايا في الواتساب ومرحبا. كاينه هادي البنات، هادي الثمن ديالها زوين بزاف، هانتو الشكل ديالها كدير. هادي البنات الثمن ديالها رائع بزاف، فين بغيت تسدوها كتسدوها البنات، فيها زيادة فيها النقوص. هانتو الشكل ديالها كدير، اللي بغى يلبسها طويلة يلبسها، اللي بغى يلبسها قصيرة كتلبس. هانتو الشكل ديالها كدير. هادي البنات ما فيهاش شي خرجه، ما فيهاش. هانتو رائعة البنات هادي، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالها هنا كدير. الكرامات اللي فيها البنات هادي فيها 19 غرام فاصلة 70، والثمن ديالها 13000 درهم، 13000 درهم، ولكن تستاهل البنات الصراحة، زوينة تبارك الله، فلوسها فيها، والثمن ديالها زوين بزاف. اللي بغاتها غتسكرينيها وتواصل معنا في واتساب. انا نجوى راه تقديت من عندك جوج مرات. مرحبا اختي امونيه، مرحبا والف مرحبا. هانشوف هادي الثمن ديالها زوين البنات، دايرة 13000 درهم، 13000 درهم اللي دايرة هادي، اللهم بارك. هانتوما الشكل ديالها كثير، 1,060,000، رائعة تبارك الله، الثمن ديالها زوين 13000 درهم. كاينه هادي البنات، هادي ديال الاكس ديال السبوله، والثمن ديالها حتى هي رائعة البنات، هانتوما الشكل ديالها كبير. هادي البنات باقا جديد، هادي السلة ديال تركيا 750، هانتوما الشكل ديالها كبير، تعليقه سلسلة زوينة تبارك الله. كاين البنات اللي طلع يبارطاج، اللي طلع يبارطاج معنا ال live البنات، ومرحبا بكم وأهلا وسهلا. هانتوما التعليقه كي دايرة بالسلسلة ديال البنات ديال الاكس، خدمة فيها زوينة وسلسلة صحيحه. هانتوما البنات كي دايرة، اللهم بارك. اللي طلع يبارطاجي معنا ال live، ومرحبا واهلا مرحبا. الثمن ديال البنات اللي دايرة فيها 8.8، والثمن ديالها داير 5950 درهم، 5950 درهم البنات، هادي 5950 درهم، تستاهل الصراحة زوينة. اختي علاقة كلاش مستعمل، لا كاين ديك ليبرا وكاين الاكس هما اللي كاينين دابا. هادي زوينة تبارك الله البنات، الثمن ديالها 5950 درهم. كاين هاد ال bracelet ديال، كاين هاد السلسلة واعرة شي، هانتوما الشكل ديال القلوي موديل جديد، والسلسله صحيحه البنات هادي، هانتوما الشكل ديالها كبير. سلسلة رائعة البنات. بالنسبة للثمن ديال البنات هادي فيها 6 غرام فاصلة 9، والثمن ديالها داير 4600 درهم، 4600 درهم البنات هادي، 92 ريال، ولكن راه تبارك الله زوينة، خدمة فيها زوينة تبارك الله ومخدومه مزيان. الثمن ديالها 4600 درهم، 92 ريال، 92 ريال البنات هادي. هاد الخويشه فيه حاجة زوينة، حجره خضراء ملكية. هذا الشكل ديالو كبير. الثمن الغرامات اللي فيه البنات هذا فيه 2 غرام، والثمن ديالو 1300 درهم، 2 غرام 1300، 26 ريال. خاتم زوين تبارك الله، قياس اللي فيه في 1.8 سنتي، 1.8، الثمن ديالو ديال 1300 درهم. خاتم زوين تبارك الله، 1300 درهم اللي ديال هذا. هانتو الشكل ديالو كبير، 1300 درهم. كاين هاد الراس كلشي زوينة. فاتلاف وعليكم السلام. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live، اللي طلع يبارطاجي معنا ال live البنات، ومرحبا واهلا مرحبا. كاين هاد ال gourmette زوينة فيها 24 غرام، هانتو الشكل ديالها كبير. فيها 24 غرام البنات، 24 غرام اللي فيها gourmette راتكو، هانتو الشكل ديالها فيها 24 غرام البنات. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا، اللي طلع يبارطاجي معنا ال live البنات، ومرحبا بكم. هادي البنات فيها 24 غرام، 24 غرام اللي فيها، والثمن ديالها داير 16000 درهم، 16000 درهم. 1,120,000 ريال اللي دايرة هادي، تبارك الله زوينه، اللهم بارك. 1,120,000 ريال. هادي الخدمة الاولى البنات تبارك الله، فيها 24 غرام، 24 غرام اللي فيها البنات. الثمن ديالها دايرة 16,000 درهم اللي دايرة 1,120,000 ريال، اللهم بارك. هادي اختي 670 درهم للغرام، هادي جديده. هانتو الشكل ديالها كدير، الثمن ديالها 16,000 درهم، 1,120,000 ريال. ولكن راه دايرة جديدة البنات، هادي يلاه تخدمات جديده، الثمن ديالها زوين بزاف اللي هو 670 درهم للغرام. وهانتو الشكل ديالها كداير، يعني حتى في السنة ديالها ماشي دوك الواسعين البنات، هانتو السنة ديالها كدايرين، الخدمة ديالها كدايره، الثمن ديالها 16,000 درهم، 1,120,000 ريال. اختي لطيف مرحبا، خليها غير تواصل معايا في واتساب ومرحبا. هانتو الشكل ديالها كداير، الثمن ديالها 16,000 درهم، 1,120,000 ريال. كاين هذا الخاتم هذا خيالي، هانتو رائع، هانتو الخاتم كداير، الراسي ديالو شنو كداير. هادو البنات الثمن ديالهم رائع بزاف، هانتو الشكل ديالهم، الحصة اللي فيهم ميمكنش. هادو raffinité البنات، الخدمة الاولى. هانتو الخاتم من الدورة ديالو شحال غادي. هذا خاتم خطير، هانتو الدورة ديالهم هنا، والخدمة ديال الحجر ديالهم من الداخل كي داير البنات. bracelet تا هو ديالو واعر. هادو البنات دايرين 640 درهم للغرام، جوج البنات فيهم في 220 غرام فاصلة تسعود، والثمن ديالهم داير 14,650 درهم، 14,650 درهم. ولكن البنات هادو راه فلوسو فيه وصحيح، يعني ديال ديما الخدمة ديال raffinité البنات اللي كنقول لكم هادشي قدام. الثمن ديالهم 14,650 درهم هو ال bracelet ديالهم. اللي بغات الخاتم مرحبا، واللي بغات ال bracelet مرحبا، واللي بغات بجوج هادو راه صحاح، يعني نقول لكم اللهم بارك. هانتو الخاتم ديالهم من الاول كيفاش مشبك من لهنا، هانتو الداخل ديالو كدير، الخدمة فيه واعرة الصراحة. بجوج البنات دايرين 14,650 درهم. اللي سوى على الخاتم بوحدو، ها هو الخاتم كدير، قياس اللي فيه، قياس البنات فيه 1.8، 1.8 في القياس، 1.8 في القياس البنات هذا. والميزان اللي فيه غير الخاتم بوحدو البنات راه فيه 9 غرام فاصلة 3، والثمن ديالو داير 5950 درهم، والتوصيل بالمجان 5950 درهم. خاتم رائع الصراحة، هانتو الشكل ديالو كبير. ال bracelet تا هو قياس اللي فيه 5.8، ال bracelet 5.8 تا هو raffinité البنات. الميزان اللي فيه 13 غرام فاصلة 7، والثمن ديالو داير 8750 درهم، 8750 درهم اللي داير هذا. اللهم بارك، الثمن ديالو زوين وخدمه فيه زوينة، هو الخاتم ديالو نفس الموديل نفس الخدمة. هانتو الشكل ديالهم كدير. اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتواصل معنا في واتساب ومرحبا. كاين الخاتم تا هو زوين تا هو البنات، هانتو الشكل ديالو كدير، الدور هنا غليظ، هانتو الشكل ديالو كدير البنات، اللهم بارك. كاين البنات اللي يطلع يبارطاج، اللي يطلع يبارطاجي معنا ال live البنات، بارطاجي معنا ال live البنات، الله يجازيكم بخير. خاتم زوين، هانتو الشكل ديالو من الداخل كدير، قياس اللي فيه 2 سنتيم، كيلبس قياس كبير هذا فيه 2 سنتيم، والثمن ديالو تا هو ثمن زوين البنات، هذا 2 سنتيم اللي فيه. والميزان البنات هذا فيه جوج، فيه 5 غرام فاصلة 7، والثمن ديالو داير 3750 درهم، 3750 درهم. هذا يستاهل الصراحة، الحجر ديالو مسيرتي مزيان، garantie في الحجر ديالو البنات هادو، الدرهم هنا غليظ. الثمن ديالو 3750 درهم اللي هي 75,000 ريال. كانت الحلقة ديال حريم السلطان، هادو ام اسماعيل بغا شي gourmette 10 غرام، شي 10 غرام دابا حاليا لا مكوموندي مازال ما جاوش. هادو حلقات ديال حريم السلطان، هانتو الشكل ديالهم كداير في محجره حمراء، هانتو الخدمة ديالهم كدايرة. الميزان اللي فيهم البنات هادو فيهم 3 غرام، والثمن ديالهم 1950 درهم، 1950 درهم البنات. حلقات زوينين ديال حريم السلطان، 1950 درهم اللي دايرين هذا. توصيل بالمجان جميع المدن، ومرحبا بكم واهلا مرحبا. كانت الحلقات ديال ال gourmette زوين، هانتو الشكل ديالهم كثير. اللي بغى شي حلقات صحاح هادو اللهم بارك، هانتو الشكل ديالهم كثير، حلقات زوينين فيهم الخدمة ديالهم نقية تبارك الله، هانتو الشكل ديالهم كثير. الميزان اللي فيهم البنات هادو فيهم 5 غرام، والثمن ديالهم 3350 درهم. 3350 درهم هاد الحلقات هادو. وايوب اللهم يسر جميع المسلمين يا رب. هادو البنات 3350 درهم، 3350 درهم، حلقات زوينين تبارك الله. الثمن ديالهم 3350 درهم. كاين هاد الخاتم هذا زوين البنات، هانتو الشكل ديال الخاتم كبير. خاتم زوين تبارك الله وصحيح، يعني ديال ديما. قياس اللي فيه 1.9 سنتي، 1.9 البنات، هذا 1.9 سنتي في القياس. والميزان اللي فيه هذا البنات فيه 4 غرام فاصلة 4، والثمن ديالو داير 2950 درهم، 2950 درهم البنات، هذا 2950 درهم اللي داير هذا. اللهم بارك، خاتم زوين تبارك الله وصحيح، الثمن ديالو 2950 درهم. كاين هاد الدبليج هذا ديال مفتول، هانتو الشكل ديالو كداير. هذا الدبليج واحد مفتول، هانتو الشكل ديالو كداير. القياس اللي فيه هذا البنات القياس فيه 6 سنتي، هذا البنات 6 سنتي في القياس، 6 سنتي في القياس البنات. هذا هانتو الشكل ديالو كداير. الميزان اللي فيه 14 غرام فاصلة 5، والثمن ديالو داير 9550 درهم، 9550 درهم دبليج واحد البنات. هذا يعني اللي بغى يخبي فلوسو ويلبس الصحة البنات، هذا اللهم بارك. الثمن ديالو 9550 درهم اللي داير هذا. 9550 درهم دبليج زوين، قياس 6 سنتيم اللي فيه. كاين هذا ال clou هذا صحيح اللي كيصور شي بلاصة ديال ال clou، هانتو clou ديال الصح والعماله ديال ديما، هانتو الشكل ديالو كداير كيتحل هكا، ولكن عامر هذا براسي عامر ديال ال clou وصحيح. هانتو الشكل ديالو كداير. قياس اللي فيه البنات هذا قياس 6 سنتيمتر، هذا 6 سنتيم في القياس اللي فيه، 6 سنتيم البنات. bracelet ديال ال clou فيه 6 سنتيم في القياس وثقيل، يعني يكون bracelet ثقيل ديال ديما. هانتو الشكل ديالو كداير. السلام اختي، دوزت راتكو فيها 24 غرام، دوزت راتكو كاينه غير واحد دوزتها فيها 24 غرام. هذا خطير هذا ال bracelet وثقيل. الغرامات اللي فيه البنات هذا فيه 16 غرام فاصلة 6، والثمن ديالو 11000 درهم، 1,020,000 ريال، 11000 درهم. ولكن يستاهل، bracelet صحيح ديال ال clou عامر من الداخل البنات، يعني لكم صحيح تبارك الله. هذا 11000 درهم، 1,020,000 ريال اللي داير هذا، فيه 16 غرام فاصلة 60، والقياس 6 سنتيم، والتوصيل بالمجان جميع المدن. كاين هذا هو زوين هذا، هانتو الشكل ديالو كداير. هذا bracelet اللهم بارك. القياسات اللي كيسولوا القياسات كبار، هذا كلهم قياسات 6 سنتيم. هذا هو زوين هذا البنات، هانتو الشكل مغلف من الداخل، قياس ديالو 6 سنتيم. هذا قياس 6 سنتيم البنات، هذا هانتو الشكل ديالو كداير، قياس ديالو 6 سنتيم اللي فيه. والميزان اللي فيه البنات هذا فيه 14 غرام ونص، والثمن ديالو داير 9600 درهم، 9600 درهم اللي فيه هذا. ولكن bracelet زوين تبارك الله وصحيح، هانتو الشكل ديالو كبير. الثمن ديالو 9500، 9600 درهم عفوا اللي داير هذا، قياس ديالو 6 سنتيم. كاين هاد ال bracelet ديال قشور الحوت زوين، هانتوما البنات كي داير، ما فيه لا حجر لا والو، هانتوما الشكل ديالو كي داير. bracelet زوين تبارك الله البنات هذا. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 5.8، 5.8 في القياس البنات، هذا الشكل ديالو كبير، 5.8 في القياس. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 9 غرام فاصلة 5، والثمن ديالو داير 6350 درهم، 6350 درهم البنات هذا. كاين هاد ال clou تا هو زوين، هانتو الشكل ديالو كدير. قياس فيه ال clou البنات هذا فيه 5.7، 5.7 في القياس هذا اللي فيه، والثمن ديالو داير فيه 6 غرام فاصلة 6، والثمن ديالو داير 4450 درهم، 4450 درهم هذا البنات، 4450 درهم اللي داير هذا ال bracelet هذا زوين تبارك الله، 4450 درهم. كاين ديال الفان كليف تا هو الشكل ديالو زوين، هانتو البنات. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 5.8، 5.8 في القياس، 5.8 البنات هذا الشكل ديالو كثير ديال فان كليف، والميزان اللي فيه 8.5، والثمن ديالو 5700 درهم، 5700 اللي ديال هذا، 5700 درهم البنات. البنات اللي طلع ي partage، اللي طلع ي partage البنات، ومرحبا بكم وانا مرحبا. الثمن ديالو 5700 درهم، 114000 ريال اللي ديال هذا، الثمن ديالو زوين بزاف. كاين هذا حتى هو رائع البنات، هانتو الشكل ديالو كدير. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 15، فيه 16 غرام البنات هذا، 16 غرام اللي فيه، والقياس قياس 5.9، 5.9 اللي فيه في القياس. الثمن ديالو ديال 10550 درهم، 10550 درهم البنات هذا. حسيت في عيني ضروني عدة نضال. اختي فيروز وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. كاينين سلاسل اختي خاوي، كاين هذا الثمن ديالو 10550 درهم، 10550 درهم البنات هذا. ام بلال واش انت خو مجاورة العزيز؟ مجاورة العزيز اخي الصديق ديالي عزيز. هذا 10550 درهم، الثمن ديالو زوين اللهم بارك، الصح والعمل. وهادو اللي فيه راه les boules البنات، هادو ذهب، الحجر اللي فيه رقيق، الثمن ديالو زوين البنات هذا، الثمن ديالو 10550 درهم. والميزان اللي فيه 16 غرام، 16 غرام ديال 10550 درهم، 10550 درهم فيه 16 غرام اللي فيه. كاين هذا دبليج، هذا عصير، هذا الصواري فم الخابيه، هانتو الشكل ديالو كدير. هذا هو الصواري البنات، يقول لي فم الخابيه هو هذا الشكل فم ديال الخابيه. القياس اللي فيه كاين زوين البنات، هذا رائع اللهم بارك. والميزان اللي فيه 6.4، هذا كاين التشابه، راه خلقنا مع 40 من التشابه 40 ومحك شي ام بلال ومرحبا مرحبا. هذا فيه 6.4 سنتيم، صواري قديم فم الخابيه، الخدمة ديالو زوينة تبارك الله اللهم بارك. اللون ديالو كيفاش كيبان لكم البنات، شي حاجة زوينة في اللون ديالو كيبان لكم البنات اللهم بارك. الغرامات اللي فيه البنات هذا في 20 غرام، والثمن ديالو 13200 درهم. فاطمة الزهراء وعليكم السلام. كاين شي simple اختي ديال simple؟ والله ما كاين، الا كانت شي حاجة راه اصلا ديالك في البال. كون يعني اختي فاطمة الزهراء كيكونوا رقاق، ولكن ما كيبغيش يصيفطوا على حساب ديال السرطه، خديتهم عندي غليظ. هذا 13200 درهم، 13200 درهم اللي داير هذا في 20 غرام اللهم بارك. صحيح الطابع اللي فيه البنات هو كيبان لكم البنات، 13200 درهم، 1,064,000 ريال. كاين هاد جوج هما جوج صواري زوينين، هانتوما الشكل ديالهم كداير. هادو اللهم بارك صواري قديم الاولين البنات، يعني هما الصواري اللون ديالو كيبان لكم البنات كداير، هانتو ماشي حمر، كيبان صفر بحال شكل اللويز، يعني قدام. هانتو الشكل ديالهم كي خدمة فيهم زوينة تبارك الله. القياس اللي فيهم 6.6، هادو 6.6 في القياس، 6.6 البنات هادو اللهم بارك. الميزان اللي فيهم 26 غرام فاصلة 4، والثمن ديالهم داير 17450 درهم، 17450 درهم اللي دايرين هاد الجوج اللهم بارك. 6.6 في القياس، الثمن ديالهم زوين. ومرحبا بالجميع اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتواصل معنا في واتساب، الرقم ديالنا 0691 40 92 00. ومرحبا بالجميع، واللي طلع معنا يعاوننا بال partage. كاين هاد البلاصة ديال ال vis هذا البنات، هذا تا هو حميزه ديال اليوم ديال ال vis زوين، عندو الشكل ديالو كثير ديال ال vis زوين، الخدمة ديالو وثقيل. القياس اللي فيه هذا البنات فيه 5.8، 5.8 سنتي في القياس، 5.8 اللي في القياس. والميزان اللي فيه البنات هذا فيه 8 غرام فاصلة 9، الثمن ديالو داير 5950 درهم، 5950 درهم البنات. هذا راسي زوين تبارك الله، الشكل ديالو كدير 5950 درهم ديال ال vis صحيح. القياس ديالو 5.8، الثمن ديالو 5950 درهم. كاين ال bracelet هذا حتى هو زوين الشكل ديالو، هانتوما البنات هذا bracelet ديال فيرساتشي زوين، فيه حجر رقيق مع الجناب، هانتوما الخدمة ديالو كي دايرة. القياس اللي فيه 5.7، هذا قياس فيه 5.7 اللي فيه 5.7. هذا ديال تركيا بنات 750، هانتوما الشكل ديالو كي داير 5.7 في القياس اللي فيه. والثمن ديالو داير 6500 درهم. هذا البنات 6500 درهم ديال هذا، 130,000 ريال، 6500 درهم يدير هاد البراسي زوين تبارك الله، فيه خدمة زوينة. قياس ديالو 6.7، 5.7. كاين هاد البراسي تا هو زوين، هانتو الشكل ديالو كي داير، براسي رائع البنات، كيتحل هكا. السلام عليكم. شحال الميزان؟ الميزان اختي دابا دايرين 660، 650، 670 على حساب les articles. هذا البنات فيه 6 سنتيم في القياس، 6 سنتيم في القياس اللي فيه 6 سنتيم في القياس البنات. هذا هانتو الشكل ديالو كبير، فيه 8.6، والثمن ديالو 5700 درهم، 5700 درهم البنات. هذا 114 ريال. كاين bracelet زوين تبارك الله في الخدمة ديالو، هانتو الشكل ديالو كبير، 5700 درهم، 114 ريال ديال هذا. كاين هاد النبالات هي زوينة البنات، هادي هانتو الشكل ديالها كبير، فيها حجرات رقاق، هانتو البنات كبيرة. هانتو بلاصتي كبير، اللهم بارك. هذا ورقة واحدة البنات. القياس اللي فيه 5.7 اللي في القياس، 5.7 البنات، 5.7 في القياس. هانتو الشكل ديالو كبير، 5.7. والميزان اللي فيه البنات هذا فيه 10 غرام فاصلة 5، والثمن ديالو 7050 درهم، 7050 درهم البنات. هذا راسي زوين شكل مبالغ، الثمن ديالو 7050 درهم، 141,000 ريال ديال هذا. ولكن راسي زوين تبارك الله، الشكل ديالو كثير. اللي كيسول المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديدة، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي، en face مع حي البورصة، رقم المحل ديالنا 20، جوهرية مرزوق، التوصيل بالمجان جميع المدن. كاين هاد البلاصة ديال الجاكوار، هانتو الشكل، عيني خضرين. الثمن ديالو زوين بزاف البنات، هذا داير 640 درهم للغرام على حساب les articles. هذا داير 640 درهم للغرام البنات، جاكوار صحيح، يعني كنقول لكم سلك واحد. هانتو الشكل ديالو كدير. الميزان اللي فيه قياسها 6 سنتيم، والميزان اللي فيه 12 غرام فاصلة 4، والثمن ديالو 7950 درهم، 7950 درهم. هاد الجاكوار هذا 7950 درهم. كاين هاد ال bracelet هذا زوين البنات، شغل الحوت رائع، الخدمة ديالو كبيرة. قياس اللي فيه 6 سنتيم ومغلف من الداخل البنات، من البنات الشكل ديالو من الداخل كدير، يعني صحيح. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 7.9، والثمن ديالو داير 5300 درهم. bracelet واعر، 5300 درهم البنات، صراحة يستاهل وصحيح ديال ديما. هانتو الشكل ديالو كدير، الثمن ديالو 5300 درهم، 5300 درهم اللي هي 106000 ريال. كاين هاد ال bracelet تا هو زوين، هانتو الشكل ديالو كدير. هانتو الشكل ال bracelet كيدير البنات، اللهم بارك. قياس لي فيه 5.8، 5.8 في القياس اللي فيه 5.8 البنات، 5.8. هانتو الشكل ديال ال bracelet كيدير. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 9.7، والثمن ديالو 6450 درهم، 6450 درهم اللي ديال هذا، 6450 درهم. شي كاين بالقضية هذا هو الزكرم، راه قلت انا خليتك قلت نصورو ونصيفط لك، ما سايش من هذا هو الزكرم، فيها 24 غرام زوين. هذا البنات زوين تبارك الله، 6400 درهم، 6450 درهم اللي داير هذا زوين تبارك الله. الشكل ديالو كدير، اللهم بارك. شي ليلة خاتم فالكليف اللي عندي ال gourmette في ال noir، عندي ال gourmette في الكحل في هذا الشكل. هذه هي الدروسه. كلشي شوفوا كلشي غزال، شكرا. كلشي الموديلات كلهم جديد. كاين هذا تا هو زوين، هذا حريم السلطان تا هو الثمن ديالو ديالكم البنات. هانتو البنات كي دايرة حريم السلطان زوين تبارك الله البنات، هذا في الخدمة ديالو. هذا فيه l'ensemble البنات تا هو الثمن ديالو رائع. شي حنان القاضي راه كاين واحد الراتكو زوينة، هادي ماشي راتكو ولكن هادي دوز زوينة حتى هي. هادي البنات هادي كانت هادي فلوسها فيها باقا جديدة البنات، هادي 750 ديال تركيا باقا جديدة، هادي رائعة البنات. ال bracelet البنات كان معكم ال bracelet هذا رائع الخدمة ديالو، والقياس اللي فيه قياس 5.7، 5.7 في القياس اللي فيه هذا غيزدان. كاين حلقة دوز حلقة حريم السلطان، دازو حلقة حريم السلطان، كاين اللي فيه محجره حمراء وكاين اللي فيه محجره خضراء، غير اللي بغى شي ما نصورهم ونصيفطهم لك. هذا تا هو زوين البنات، هذا الشكل ديالو كدير، اللهم بارك، bracelet رائع، هانتو الخدمة ديالو كديره. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 12 غرام و80، والثمن ديالو داك ليه 640 درهم للغرام، 12 غرام و80، والثمن ديالو البنات هذا داير 8200 درهم، 8200 درهم. خويا الرداد شكرا ومرحبا الف مرحبا. هذا البنات 8200 درهم، 8200 درهم هذا. هذه اختي هذه فلوسها فيها تبارك الله وزوينه رائعة هذه، اللهم بارك، كتجي خطيرة فلوسها في القياس. اللي فين بغيت تسدوها راه كتسدوها، الثمن ديال في ال live الثمن ديالها زوين بزاف. كاين هذا ال bracelet اللي هو باقي هذا زوين، ها انتم الشكل ديالو كدير. هذا bracelet قياس اللي فيه بالنسبة للرادكو دابا على حساب، كاينه 670، كاينه 680، كاين حتى 700 درهم الرادكو، وكاينه 660 تكون قديمة وكتكون فيها دوك السنات واسعين. هذا البنات القياس اللي فيه راه فيه 6.1، هذا 6.1 في القياس اللي فيه 6.1، والثمن ديالو داير فيه 10 غرام فاصلة 5، والثمن ديالو داير البنات هذا 7000 درهم، 140,000 ريال اللي داير هذا، 140,000 ريال، 7000 درهم اللي داير هذا. الثمن ديالو زوين، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالو كي داير، يا ربي امين، اللهم يستر ويفتح الجميع يا ربي امين. خشيفوفه كاين هذا براسي هذا تا هو رائع البنات، هذا الشكل ديالو كي داير. هانتو البنات كي داير براسي زوين. هذا رائع اختي خواتي من التخرام، كاين واحد جوج غندوزهم دابا. هذا زوين، هانتو الشكل ديالو كي داير، القياس اللي فيه 5.9. شي سنة كاين خواتي من التخرام، غير صبري. هذا 5.9 في القياس، والميزان اللي فيه 12 غرام فاصلة 2، والثمن ديالو داير 7800 درهم، 7800 درهم البنات. هذا 7800 يعني 156,000 ريال. زوين تبارك الله. هذا شي امه، اللهم يستر يا رب امين وجميع المسلمين يا رب. كاين هذا الخاتم ديال التخرام، شي صوت الخاتم كاين هذا حتى هو زوين، هانتو الشكل ديالو كثير، هانتو الشكل ديالو كثير البنات. هذا خاتم زوين تبارك الله. القياس اللي فيه 2 سنتيم، هذا البنات فيه 2 سنتيم اللي فيه القياس. صباح الخير مع التعامل طوب، شي المعاملة هي اهم حاجة، ومرحبا بالجميع. هذا زوين ديال التخرام، ما فيه لا حجر لا والو وغليظ. والقياس اللي فيه الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 2.1، والثمن ديالو داير 1450 درهم، 1450 درهم البنات. هذا 1450 درهم، توصيل بالمجان. كاين الخاتم ديال التخرام حتى هو رائع البنات، الشكل ديالو كدير. هذا مغلف من الداخل، هانتو الشكل من الداخل كدير، فيه التغلاف من الداخل ديال التخرام حتى هو. القياس اللي فيه 1.8 سنتي، 1.8 سنتي في القياس، 1.8 البنات. والميزان اللي فيه 3.80، والثمن ديالو 2550 درهم، 2550 درهم البنات. هذا خشيفوفه شتي مع النهاية قد ومرحبا وانا مرحبا. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، واللي عنده شي امنية الله يسخر لي فيها. طلب لكم الله الصحة والسلامة وراحة البال ورزق التيسير. هذا البنات الثمن ديالو 2550 درهم، 2550 درهم. كاين ال gourmette هي زوينة، هانتو الشكل ديالها كدير، هانتو بنات ال gourmette زوينة حتى هي، اللي بغا شي cadeau هانتو الشكل ديالها كدير. غرامات اللي فيها البنات هادي فيها 2.2، والثمن ديالها دايرة 1500 درهم، 2.2 1500 درهم. زوينة هادي علينا وعليك اختي فوفا. هاد الثمن ديالها 1500 درهم، 130,000 ريال. كاين هاد الدبليج البنات، هذا قديم، هذا تحفة البنات، هانتو الشكل ديالو كدير، فيها داك مع الجناب فاش كاين هاد الدبليج الصراحة، هانتو الخدمة ديالو كديره. حيا سليم وعليكم السلام. هذا دبليج قديم البنات، هذا اللي بغى يخبي فلوسو، هانتو الشكل ديالو كدير، الثمن ديالو رائع بزاف. القياس اللي فيه 6.7 في القياس. اختي مريم قياس 6 سنتيم، لا والو، خليه شويه. هذه رائعة البنات، هذه اللهم بارك. الثمن ديالو داير، قياس اللي فيه، الميزان اللي فيه 17 غرام و80، والثمن ديالو داير 11400 درهم. دبليج واعر، 11400 درهم. خويا، كاين شي حلقات يكونوا رخاص شويه؟ مرحبا اختي، غير تواصلي معايا في الواتساب ونصور لكم الموديلات، اقل الموديل اللي بغيتي نصورو. كاين شي bracelet Cartier ولا ميسيكا قياس صغير؟ اختي اللي تاج bracelet ديال Cartier، ولكن ما عرفتش قياس شحال كنتي باغي نمشي. دوزتهم في الاول في المستعمل، كاين bracelet، دوزت لهم bracelet بزاف في المستعمل. غير شوف ال live، كلا كنتي يلاه شفتي ال live، راه كاين شي حاجة زوينة في ال bracelet. الثمن المستعمل اختي كيبدا من 660، كيبدا كاين 640، 650، 660 حتى 670. الا كانت شي حاجة بقى جديد. هذا الثمن ديالو 11400 درهم البنات. هذا سليم، مرحبا، نجاوب. علاش ما نجاوبش؟ غير قولوا شنو قلتي. الميزات الغرام اختي دايرين كيبداو من 640. قياس 5.6، 5.6. وقال دوز شي Cartier ودوز شي كيلو. دوز Cartier فيه 5.7. شحال الا بغيت نبيع الراتب؟ الراتب كيبدا من بغيتي تبيعها راه كندير 630، 620 حتى 640 الا كتبقى جديدة باش كنشريو. هادي الثمن ديالو زوين البنات. هذا شي هذا فيه 5.7 في القياس. كان هذا هو اخر. كان هذا بقى ال bracelet، هذا دبالج 3 D. اختي دبالج 3 D ما كنديرهمش، كندير غير الدبالج القدام. الا بغيتي ما نصايبو sur commande. هذا bracelet زوين البنات، هذا تا هو ما عرفتش كيديرو كبير. ياسمين الابراهيمي، bracelet قياس 5.3، 5.4. كاين اللي بغات فيه شي حاجة تواصل معايا في الواتساب، ومرحبا بالجميع. غير خذوا النمرة من الباط وتواصلوا معايا في الواتساب. ها انتم البنات، هذا الثمن ديالو زوين البنات. هذا ال bracelet هذا صحيح، قياس ديالو 6 سنتيم. الغرامات اللي فيها البنات، هذا فيه 8 غرام فاصلة تسعود، والثمن ديالو داير 5300 درهم. هذا 5300 درهم. هذا زوين تبارك الله ديال البنات وصحيح. هانتو الشكل ديالو كداير. هذا bracelet تا هو زوين البنات، هذا فيه خدمة زوينة تبارك الله. هانتو الشكل ديالو كداير البنات. اللي طلع ي partage، اللي طلع ي partage مع ال live البنات، بارطاجوا ال live البنات ومرحبا بكم وانا مرحبا. هانتو الشكل ديالو كداير، هانتو الشكل ديالو البنات كداير. هذا البنات فيه 8 غرام فاصلة 8، الثمن ديالو داير 5800 درهم. بالقاضي ال gourmette ديال راه كل قلت لك، ها هي مازال حدايا ندور لك دابا، تكون هي اخر حاجة في ال live. واللي بغات شي حاجة البنات راه تسكرينيها وتواصل معنا في الواتساب، الرقم ديالنا 0 6 91 40 92 00. ومرحبا بالجميع، التوصيل بالمجان. هذه هي الراتكو، فيها 24 غرام اللي فيها باقا جديدة. هذه فيها 24 غرام، الثمن ديالها زوين. اللي بغات راه تسكرينيها وتواصل معنا في الواتساب، الرقم ديالنا 0 6 91 40 92 00. ومرحبا بكم جميعا عند Bijoux مرزوق. حنا كنتواجدوا مدينة جديده، ساحة مولاي يوسف، رواق التونسي، en face مع الحي البوشريق، المحل ديالنا 20. ومرحبا بالجميع، توصيل بالمجان جميع المدن. خشيب القاضي هذيك دايرة 16000 درهم اللي دايرة هذيك ال gourmette. ومرحبا وانا مرحبا، التوصيل بالمجان جميع المدن. مشاربي الناس اللي بغات شي حاجة راه تسكرينيها، اللي ما جاوبناش راه تسكريني اي حاجة عجبتها تسكرينها، وغدا ان شاء الله نديروا لها فيديو باش تشوفها مزيان. اللهم يسر اختي وفاء جميع المسلمين يا رب. وان شاء الله اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الواتساب، ما كانتش في ال live راه نقدر نوجدها ليها. ومرحبا بكم ان شاء الله، موعدنا في ال live نهار الاحد باذن الله. ومرحبا بكم وانا مرحبا. مشاربي اختي وقع عندي فيه اكثر من 5.5، عندي مشاربي وقع فيه اكثر من 5.5 هو هذا، ولكن قياس فيه 6 سنتيم، هذا فيه 6 سنتيم. ومرحبا بالجميع، شكرا لكم بزاف. ومرحبا وشكرا على ثقتكم فينا. توصيله بالمجان، الناس اللي تقدموا من عندنا بصحتكم وراحتكم، ومرحبا بكم جميعا. الى اللقاء، تصبحوا على خير.